سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم تشهيت بسبوسه وانا نوض نديرها بالليمون، جات كتحمق كيف ما شفتوا معايا، الشكل ديالها والمذاق جا روعه. واحد الكريمة من الفوق درتها لها جات كتهبل البنات، ولا الشكل ديالها جات روعه روعه البنات. ندخلوا نشوفوا المقادير مضبوطة. في bol درت جوج البيضات وشوية ديال الملحة، جوج بيضات يكونوا شوية كبار، وإلا كانوا صغار ديري 3. ودرت شوية ديال الملحة وطربتهم مزيان. هاد البيضات مزيان طلعتهم بالطراب الكهربائي. من بعد البنات ضفت عليهم داك نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الحليب ونص كاس ديال السنيده وكاس ديال الليمون او البرتقال، وكذلك طربتهم عاوتاني مزيان مع داك الليمون وداك الشيء وداك السنيده حتى يذوبوا. طلعتهم عاوتاني بالطراب مزيان، ومن بعد ضفت ليهم السميده الرقيقة ديال الحرشه. ضفت جوج كيسان ديال العنبه وكاس ديال مايزينا او الدقيق ديال النشا، وجوج خمارات بحجم 8 غرام، ووحده ديال vanille. انا درت ديال الزهر، ممكن ديري vanille عادية. طربتهم مزيان عاوتاني ديك السميده وديك المايزينا من بعد ما غربلتهم طبعا، طربتهم مزيان عاوتاني حتى تخلطوا لي، ودفعت وحطيتهم ال moule. خلاص كنت دهنته بشوية ديال الزيت، ودرت عليه شوية ديال السميده كيف ما شفتوا. طربتهم مزيان ديك السميده حتى تخلطات، وضفتهم في ال moule ديالي. دفعتها للفران، العافية غتكون غير من التحت مهيله شوية حتى تحمرات لي مزيان، وشعلت عليها من الفوق. هنا درت كاس ديال الليمون ومعلقة ديال السكر سنيده، وطيبت داك ال sirop مزيان، داك الليمون حتى ولا طايب مزيان مع ديك معلقه ديال السكر سنيده. ما كنقويش السكر انا، واللي بغى يقوي يدير جوج معلقات. من بعد البسبوسه ديالي جبدتها من الفران سخونة، ال sirop كان برد صافي، سقيتها بداك ال sirop كيف ما شفتوا معايا، وخليتها على جنب كترتاح بيد ما انا وجدت الكريمة ديالي ديال الليمون. هنايا الكريمة ديال الليمون درت كاس ديال الليمون عاوتاني عامر، درت معلقه ديال السكر سنيده، معلقه ديال محسن الذوق ديال الليمون المنوم او كيف شنو كتقولوا له. انا درت جوج معلقات هكايا صغيورين، ممكن ديري معلقه، ودرت جوج معالق ديال مايزينا و flan. ما كانش تصورات ليا، درت هنا هي flan العادية ديال درهم صافي، ودوك جوج معلقات ديال مايزينا، وخلطت الكريمة حتى عقادت ليا مزيان، وحطيتها على البسبوسه ديالي من الفوق كيف ما شفتوا معايا راها واضحة. وصافي زوقتها بشوية ديال الليمون وشوية ديال الفواكه حب الملوك، ودرت لها اللوز من الجناب، ودخلتها للثلاجه بردت ليا واحد الساعة هكا صافي وانا نجبدها. صراحة جات غزاله غزاله البنات. كنت غاده عند ماما وانا نديها معايا، هذاك الشيء علاش ما قطعتهاش معاكم، ولكن جات كتحمق البنات الصراحة، كتحمق. ماما حمقت عليها وعلى المذاق ديالها. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في الفيديو. وصفات ديالي ديما سريعة وديما كتوجد كيف ما عودتكم دائما حتى الدقيقة 90 وممكن توجديها. نتمنى لكم نهار مبروك البنات، وما تنساونيش ب les likes، واللي ما مشتركش في القناة ممكن يشترك، او اللي غير كيتفرج في الفيديو بدون اشتراك حاولوا تشتركوا البنات باش يوصلكم دائما الجديد ديالي وصفات السريعة اللي عودتكم عليها. نخليكم الى فيديو قادم والى اللقاء، مع السلامة البنات.